السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة باب كندا. شكرا للجميع من أي بلد دون استثناء كيدعم القناة. في هذه الحلقة كيف كتشوفوا في الصور غادي نتكلم لكم على مقاطعة جميلة وعندها شروط سهلة لاستقطاب حرفيين وعمال بعقود عمل، ولا الناس حاب الدخول السريع أصحاب الكفاءات، ولا المستثمرون بثمن رخيص، يعني سهل جدا. والغريب والجميل في هذه المقاطعة لأن دارت أبديت ميزاجور، يعني تعديل في سبتمبر 2020، أن لا حصلتي على عقد عمل المشغل هو اللي كيأدي لك ثمن تذكرة الطائرة وكيخلص لك التأمين الصحي لك والعائلة ديالك مع ثمن التذكرة باش تجي تشتغل في هذه المقاطعة الجميلة. الله يخليكم تابعوا الحلقة وشوفوا الشروط. شنو هما الشروط؟ انهم ماشي اختبارات صعبة، حتى في اللغة كيطلبوا مستويات مينيمال، يعني تتواصل باللغة، ما كيطلبوش اختبارات عالية. وحتى بالنسبة للناس اللي بغيو يستقروا فيها كاينين فيها ظروف عمل كبيرة جدا. علاش؟ هاد المقاطعة فيها 40 ألف ساكن وفيها 32 ألف كيلومتر، تصوروها. يعني الناس، البشر، الافراد ما كاينيش. كنطلب منكم تابعوا المراحل، شوفوا كيفاش تقدم على عقد عمل والاستقرار والعيش. تابعوا معي. السلام عليكم. كيف تكلمنا، هذه المقاطعة من اجمل المقاطعات. فتحات دارت ابديت ميجاجور لو 2 سبتمبر 2020. كيف كتشوفوا لاستقطاب عمال اجانب، ما كتطلبش شروط صعبة خبرات صعبة، وكتطلب شروط سهلة. ولكن الجديد في دارت 3 البرامج لاستقطاب العمال. الجديد في هذا البرنامج ما غاديش تصدقوه، ولكن غادي تشوفوه في المراحل الماجية، انما كيتكلفوا. الحكومة كتلزم المشغلين بالنسبة للناس اللي فيهم الشروط وتقبلوا ولقاو عقود عمل تكلف بمصاريف النقل من البلد ديالو حتى المقاطعة. نعم، تابعوا معايا وغادي تشوفوا الإجراء والطريقة والقانون اللي كتبوا، يعني لي ريغلومون ديالهم بمناسبة استقطاب هاد العمال، أنها ما كايناش في شي مقاطعة أنه يؤدي لك ثمن النقل والسفر من البلد ديالك الى هذه المقاطعه، ولكن دائما بالنسبه للناس اللي توفرت فيهم الشروط وحصلوا على عقود عمل. تابعوا معي المراحل، الله يخليكم. نعم، فيها سلبيات كباقي المقاطعات. سلبيات انها كتوجد في الشمال الكندي، جو بارد، تنقل بالطائره دائما، وكيلزموك انك تستقر 2 بعقد تبقى في المقاطعه باش يعطوك الاقامه الدائمه. 3 شروط. نعم، يعني كنوجه الخطاب للناس اللي بغات تغير المشوار ديالهم، تكون عندهم العزيمه القويه وتكون عندهم الرغبه الكبيره في المجيء والهجره الى كندا بغض النظر على الاحوال والظروف. هذه كتبقى مقاطعه كنديه، عندك جميع الحقوق، جميع الامتيازات، الا الجو بارد كيوصل حتى ناقص 40 في ايام الشتاء، يعني ايام الثلج الشتاء، وبعيده خصك التنقل بالطائره. هادو هما السلبيات يعني ديال هاد المقاطعه. كاينين 3 البرامج باش ندخلوا في الموضوع. بروغرام ترافاير كاليفي، يعني الناس صحاب لونطري اكسبريس، وحتى لونطري اكسبريس ما كيطلبوش لهم اختبارات اللغه عاليه، يعني عندك 6 7 دوز ممكن. هادو صحاب لونطري اكسبريس دي ترافايور كاليفي، وكتجي كمقيم دائم. ترافايور دي ميتي سبيسياليزي، حرفيين والصناع. ليكسبيريونس كنديان، الناس اللي موجوده هنا في كندا وكيسمعوا الحلقات ديالي وموجود في كندا، عندك يعني ايتيديون وعندك ستاتي ليغال، قدم الا بغيتي تقدم على هذه راه يعطوك الاقامه الدائمه، لان عندك انت نقاط اكثر من واحد خارج من كندا. الموضوع راه فصلنا فيه، وكنصحك باش تقدم على هذه المقاطعه بحال المقاطعات اللي تكلمت عليهم حلقات ديال باب كندا على مانيتوبا وعلى لابرادور وعلى تيغنور ويست. هادوك ما كيطلبوش اختبارات عاليه وكيعطيو شروط سهله. اش كيطلبوا لك؟ بالنسبه للحرفيين غادي ندخل لهم. خاصك تحصل على عقد عمل يكون فاليد. الشرط الوحيد هو هذا،
بالنسبه للناس الحرفيين ماشي صحاب لونطري اكسبريس، الله يخليكم ديروا الفرق. كنهضر على الحرفيين مستوى ثانوي تاهيلي حرفي حرفه خبره سنه اللغه تتواصل. غادي تشوفوا حتى اختبار اللغه ما كيطلبوا انك مينيمال بالعربيه تتواصل، متوسط تتواصل مينيمال. و افوار لانتونسيون هذه بالنسبه للناس اللي الدول العربيه اللي كنترجم لهم، انك تبين انك باغي تستقر، ما تهربش لهم من المقاطعه، لان عارفين الناس كيديروها طريق غادي نقول لكم مباشره، كيجيو كيعطوهم عقود عمل، كيعطوهم اقامه، كيستقروا لهم 4 شهور 6 شهور، كيهربوا كيهبطوا لكيبيك ولا اونتاريو، ما كيعجبهمش الحال. هما داروا هذا العقد سنتين. شوفوا في الاجراء وغادي نوريكم من بعد الطريقه كيفاش ديروا طلب عقد عمل ديريكتومون للحكومه الكنديه. شنو هما بالنسبه للناس اللي غيقدموا على هذه المقاطعه؟ لي زيتاب ا سويفر لور لوتيليزاسيون سيستيم رونتري اكسبريس. لومبلويور يعني هنا كيتكلموا مع لومبلويور. تروف ان ريستورون، بون غادي نترجم بالعربيه، نتوما غادي تقراو الناس اللي متمكنين من الفرنسيه اولا الناس الدول العربيه اللي متمكنين من الانجليزيه ممكن ترجموه. اللي كيلقاو عامل اجنبي في يعني باش يشغلوه هذا لومبلويور في هذه المقاطعه. يوكان اوفر لو بوست، ها هو ريزيدون بيرمون كاليفي ديسپونيبل بور اوكيبي البوست. هذه هي يو ام تي، يعني ما غاديش ندخلوا لها مني ما كيلقاش مواطن كندي ولا مقيم كندي باش يخدم له في ذاك البوست، خصو يجيب عامل اجنبي. هذا هو القانون. و او ميم طون كنشرح شي ناس الله يخليكم ما تدخلوش في التفاصيل بزاف، لان كندا محتاجه العمال. علاش هادو بالنسبه لكندا لا بالنسبه للكنديين ما عرفش في الاجراءات، الله يخليكم ما تكلموش من فراغ. مني ما كيلقاوش لومبلويور كيمشي يجيب يعني المشغل كيجيب عامل اجنبي. هادشي كتعرفوه. كاينين 3 البرامج تكلمت فيهم. المهم عندي انا خصو يعطيك عقد عمل فاليد يعطيه لك. لا سوم روكيز l'employeur en plus le formulaire travailleur c'est invitation déposer la résidence fourni exigé. الخانه ديال الحرفيين نفس الشروط. لونتربريز ديم انجستري، هذا ما كيهمكمش، خاص الشركه داكشي تكون معترف بها، هادشي بلا بلا. شوفوا واش كاتبين ليه في الشروط بالنسبه للمشغل اللي غيعطي عقد العمل، بالنسبه للناس اللي فيهم اللي تقبلوا على عقد عمل. gratuitement candidat une assurance maladie، كيعطيك تامين لك والعائله ديالك لانك غتستقر في يوكان. ان اوفر دومبلوا افيك ان سالير ايغال او سوبيريور سالير ميديوم، يعني يعطيك نفس المبلغ نفس الاجره بحال اي مواطن كندي واكثر. هاي المهمه اللي قلت لكم في المقدمه، هذو عمركم ما سمعتوها، وانا اكيد انا حسب الدرايه والتجربه ديالي ما كايناش شي مقاطعه. assumer les frais de voyage en avion des candidats بالنسبه للناس الفرنسيين اللي كيتفهموا الفرنسيه de son lieu de résidence permanente jusqu'à Yokan si le candidat n'est pas déjà au Yokan. بالعربيه ملزم عليه باداء مصاريف السفر بالطائره الكانديدا، يعني انت كانديدا العامل او الموظف من المكان ديال الاقامه ديالك الى يوكان. هاهي هادو من الشروط ديال ليميغراسيون ديال يوكان. سي لا دوموند ريزونس بيرمونت كوندي تي ريفوزي، هادو بالنسبه للناس اللي اعترفت ليهم، الا كان عندك دوسي ميديكال ولا كان عندك سوابق، بلا ما تحاول تقدم لكندا ولا شي برنامج، نصيحه وبليسه. شفتوها غادي تقول لي كيفاش شنو هما الشروط. بوسيدي لو نيفو دانستركسيون ديكسبيريونس ترافاي اكزيجي بور لومبلوا، هادو بالنسبه للحرفيين العمال باش يصحاب الكفاءات العليا. démontrer qu'il possède au moins une expérience de travail directement liée. وي انت ميكانيسيان ولا تريسيان ولا لوطيل، وغادي نوريكم حتى شنو هما المهن المطلوبه والقطاعات اللي مطلوبه خصكم تقدموا فيها في لومبلوا ديال المقاطعه مباشره. هادشي ما غاديش نفصلوا فيه، خص تكون عندك تجربه، خص تكون عندك الخبره. satisfaire aux exigences linguistiques minimales بالفرنسيه فهمتوها، بالعربيه متوسطه. et fournir le résultat valide d'un examen linguistique donné par un organisme désigné. bon يعني عندك 4
عندك 5 عندك 4 ونص دوز، لان انت غادي تشتغل يدوي. هما راه الشيء معروف في كندا، الناس صحاب الحرف واليدويين ما كيطلبوش لهم كفاءات عليا. انت راك ما جايش تخدم في، انت كنتي خدام في ريستورون كويزيني، لا انا ما كتعاملش مع الناس. باش نشرح هذا الحاجز ديال اللغه، خصك تتواصل مع الباترون ديالك، مع المشغل، مع المدير ديالك، تفهم اش كيقول لك. ما كيطلبوش لك انك غادي تشتغل في مكتب في بنك خصك تكون عندك 7 والفوق. اختبار اللغه باش نشرح الفرق ديال هذا اختبار اللغه علاش مهم. حساب العمل اللي غادي تقوم به، كنت تخدم مع البيبليك، مع الناس، خاصك تكون متمكن من اللغه. كنت غادي تخدم كحرفي، ما خصكش تكون عالي، خصك تتواصل وتفهم واحد 60-50%. نكملوا. هادشي كلهم ستاتيو جوريديك بالنسبه للناس اللي في كندا، خارجين كندا. اش كيطلبوا لك؟ خبره كيفاش كنقولوا الدبلومات ديالك، الخبره ديالك. هادشي كله دائما انصحكم تقراوه. غادي ندخلوا كيفاش غادي تقدموا على عمل، لان الطريقه الوحيده. اسمحوا لي قبل الله يخليكم، بالنسبه للناس اللي عندهم الفلوس دي زون دافير، حيت كاين الناس كيتصنتوا حلقات ديالي وكنتوصل بالرسائل ديالهم، سيرتو من اوروبا ولا من دول عربيه. بغيتي تجي اليوكان، ما كيطلبوش لك، شوف، 250,000 دولار كنديان، يعني غنقولها لك بامريكان 220-230 ألف دولار. تدخل كمستثمر انت والعائله ديالك كمقيم دائم في هذه المقاطعه. 230 ما كايناش شي مقاطعه اخرى. اونتاريو كيطلبوا 500، كيباك كيطلبوا حتى 600-700، وخصك تسنى 4 سنين. 4 سنين في كيباك وما اكثر. ما عرفتش هادوك علاش مدينين هاد الامور. المهم 250,000 دولار كيطلبوا منك حاجه انك تستثمرها في يوكان وتستقر تما. هاهو كيقول لك تستقر، لان ديمونطري كومبيتونس كومونيكاسيون ريزونابل. ديمونطري دي كومبيتونس كومونيكاسيون، انا كندعم اش كنقول، يعني تتواصل. ما كيطلبوش منك تكون خبير في اللغه، تتواصل، كتميتريزي، تفهم وتفهم، ومع المده راك غادي دير اون انجلي او اون فرونسي، بجوجهم هم ريزونابل. الريزونابل راه عارفين واش كتبوه، سينو يقول لك دي كومونيكاسيون سوليد كومبيتون، قال لك ريزونابل مقبوله العربيه. شوفوا اش باغيين كوم بريوريتير. تكنولوجي د لانفورماسيون، فابريكاسيون، يعني الناس العربيين كيسمعوني، المواصلات، الصناعه، تحويل المواد، الغابه، السياحه، الفلاحه، لاندستري كولتوريل، برودكسيون. هادشي كله نخليكم تقراوه نتوما. غادي ندخل لكم الطريقه كيفاش تقدموا على عقد عمل. انا في لو سيت غوفرنمونتال، الموقع الحكومي ديالهم كاين بالعربيه والفرنسيه، يوكان امبلوا. شوفوا معايا مزيان، فوا لي زوفر دومبلوا، كونيكتيفو او سون دو ريشيرش امبلوا. كنصحكم تسجلوا فيه، سانسكرير، وي تسجل فيه باش يجوك دائما العروض ديال العمل اللي كيحطوهم، يعني كيكونوا موجودين، لان كل يوم كيتحطوا المئات ديال العروض العمل. فواغ لي زوفر دومبلوا، هاهو هذا راه الموقع ديال الحكومه ديال اليوكان. انا بغيتو ريكروتمون كليون سيبور غوف يو. هادو توجد السي في ديالك، يكون على السيره على النموذج كندي، فرنسي او انجليزي، ورسلوا لهم مباشره ريكروتمون كليون سيبور غوف. هذا غوف يعني غوفرنمون ديال يوكان. ها هو بغيتي كدير، غادي تسجل في الموقع الحكومي، تدخل للبنك ديال المقاطعه يوكان. علاش غتقول لي غادي نسجل؟ وي خصك تسجل جوج د الحوايج، لان المشغلين والشركات عندهم اكسي عندهم باش كيدخلوا يشوفوا هاد سيبوزو محتاجين عمال في شي قطاعات، كيدخل يشوف شكون كاين، بان له البروفيل ديالك وكتلائم له على داك المهنه اللي كيقلب عليها، كيتواصل معك مباشره، كيكليكي هو كيصيفط لك ميساج وكيدير لك الاجراء باش يعطيك عقد عمل. ريكروتمون اون لين، هو اون انجلي. الشيء كله غادي تشوفوه راسكم، غادي تسجلوا فيه. اهو يعني باش تكون في الموقع
في بنك الوظائف ديال يوكان مباشرة، وكنصحكم تعملوها لأنهم محتاجين يد عاملة بكثرة في جميع القطاعات. فيها 40,000 ساكن هذه المقاطعة. تصوروا هذه المقاطعة 40,000، يعني ماشي تعداد تا حي من الأحياء في الدول العربية كالمغرب كمدن ولا حي في كازابلانكا ولا غيرها. ما 40,000 والو، سي غيان، لا شيء. هما والمساحة ديالهم أكثر من 32,000 كيلومتر، وتصوروها باش تعرفوا علاش. فواغ لي زوطخ هادو غادي تسجلوا راسكم، لأن سينو غادي يزين هادشي طويل. اون فوا عندك عقد عمل كتجي في أسرع ما يمكن، في ظرف 3 أشهر. هذه اللي كتسوفي دائما الشروط. كاينين الناس أصحاب لونطري إكسبريس، نتوما بغيتو تعملوها ديريكتومون، ها هي السيت ديالهم، غادي نخليه لكم. غوفرنمون يوكان، دخلوا ديريكتومون وتحطوا البروفيل ديالكم اللي بغا يجيو مقيمين دائما، وعندك الشروط ديالك بلا ما نكرروها دائما. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، دعموا القناة، شكرا لكم، وما تنسوش قدموا وسجلوا راسكم لأن هذه مقاطعة محتاجة ليد عاملة. إلى اللقاء.